تنجم تكون موضة، راه تنجم تكون موضة وفي ساعة تمشي تتبخر. À nous les entraîneurs tunisiens، الى جانب وخيانا الجزيريه بارك الله فيهم زملائنا، de confirmer اللي احنا قادرين انه ما نقولش ننهض كره القدم الجزائريه، واللي لا كلام عيب، ان ننجحوا، ونجاح المدرب هو النتائج. كما في فترة سابقه تونس ما شاء الله الاحضان مفتوحة والحدود ما شاء الله، الله يرحمه بالحوت، عبد الكريم بيرة، هذوما اللي خلطت عليهم انا وانا نشتغل معاهم، عبد الحق بن شيخه، اللي كان في ال MCO توا، سامحني، ايت جودي في النادي الرياضي الصفاقسي. donc كيما قلت لك c'est la même physionomie.